البلاد هذه. ناس كبار، عزايز كبار، صغيرات، عطلة راس عام، باش يرضى عليكم الاتحاد، باش الطبوبي يعين سادسة ابتدائي قنصل في الجزائر، باش الطبوبي يحكم في البلاد، عصابات من 2011، باش الطبوبي يحرك العصابات كما يحب. الاتحاد اللي عامل مبادرة تاع حوار باش يذل التوانسة، باش يركع التوانسة، باش هما ينهبوا ثروات البلاد، باش ما يتحاسبوش على الفساد. ال cheminots من اقوى شركات الفساد في البلاد، ال Tunisair اقوى شركة بتاع فساد في البلاد. هاو علاش ما يحبوكمش تحاسبوا الاتحاد. حاسبوا الاتحاد تو تشوفوا شكون المجرم الحقيقي بتاع البلاد. حاسبوا الطبوبي تو تعرفوا فلوس تونس وين مشات، شكون برك الفوسفات في البلاد. حاسبوا الطبوبي، حاسبوا الطبوبي وسامي الطاهري المجرمة بتاع البلاد. شكون وقف انتاج الفوسفات في البلاد؟ شكون خسر ال Tunisair بركها؟ وين ال cheminots دقدقوها؟ وينهم الشركات الكبرى؟ ها وش يحب الاتحاد؟ الاتحاد يحب يبرك لكم البلاد. الاتحاد المجرم، الطبوبي المجرم، اكبر خاين في البلاد هو الاتحاد، اكبر مجرم في البلاد هو الاتحاد، اكبر خاون يا خاون يا طبوبي يا مجرم. الطبوبي بلاصتو القضاء يلزمو يتحاكم، وكل واحد يوقف مرفق عمومي يلزمو يتحاكم. ترى هذا ملك المواطن، ما هوش ملك الطبوبي يا سارق، الطبوبي يا فاسد، واللي تبع الطبوبي فاسد، واللي تبع الطبوبي خاين، واللي تبع الطبوبي مجرم. هذا حال البلاد واللي يحب يوصلها الاتحاد. هذه هو الاتحاد اجرام. فرجوا يا شعب الناس كيفاش ملوحه في المحطه، صغيرات وناس كبار. هذا هو. تبعوا الطبوبي انا لا يربحوا، تبعوا الطبوبي تربحوا. هذا حال البلاد. الاتحاد هو الخاين الاكبر نتاع البلاد، الاتحاد هو المجرم الاكبر نتاع البلاد، الاتحاد الدمار، اتحاد الخراب. هذا هو الاتحاد. يا شعب تونس اعرفوا حقيقة شكون يدمر في البلاد. يا شعب تونس اعرفوا شكون يخرب في البلاد. يا شعب تونس اعرف شكون يسرق في البلاد. سيبكم من التفاصيل بتاع السياسة. هاو الخراب، هاو الدمار اللي يقوم به الاتحاد. هاو الاتحاد يحب يعمل، الاتحاد دمرها البلاد. فرج فرج. هاو النقابات، خدم ال train، خدم ال train. ال train ملك المواطن، ما هو ملك حتى واحد. انت تخلص من فلوس الضرائب بتاع المواطن. انا ندفع في الضرائب باش نركب في ال train وباش ناخذ حقي، ماهوش باش توقف لي train وتوقف مصالح الناس هنا لو ماهوش ملك السيد الوالد ولا ملك الطبوبي ال train. هذه الحقيقة اللي لازم يعرفها الشعب التونسي. فرج. كل يوم 50 اضراب في البلاد، كل يوم 70 اضراب في البلاد. شنو يحب سي الطبوبي؟ يحب يبركها البلاد. هو ياخذ 30 مليون، هو يا اخوان اللي يحب ياخذ 30 مليون. سادسة ابتدائي قنصل في الجزائر. هذا هو الاتحاد. فرجوا يا شعب، فرجوا يا شعب. هاو الطبوبي ايش عمل في البلاد هذه. فرج. هاي الناس ملوحة لهنا، ما فماش وين تركب، لا من المجيب. ال train صباح يخدم، حكوا روسهم وقفوا ال train. هذا هو اجرام الطبوبي، يحكم في البلاد على كيف. تحبوا توليوا دولة يلزم ضربين الاتحاد، يلزم ايقاف البلطجه نتاع الاتحاد. تحبوا توليوا دولة يلزم ايقاف البلطجيه ذوما المجرمة الخونة الكبار نتاع البلاد. هذه هي تحبوا توليوا دولة. هذا هو الطبوبي المجرم، ايش يعمل في البلاد. فرش، هات فرش. فرش. هذا هو الإجرام، هذه الفوضى اللي يحب عليها الطبوب. وعامل مبادرة نتاع حوار، قال لك لإنقاذ الوضع الاقتصادي والاجتماعي نتاع البلاد. هاو الحوار اللي يحبه الطبوب. الحوار وقف المرافق العمومية، وقف ال train، خلي العباد ملوحة في المحطة، يجي لهنا لا يعرف لا مريض لا صغير. ال train صباح يخدم، حكوا روسهم وقف ال train. هذا هو إجرام اتحاد الخراب في البلاد. هذا هي السلطة الحقيقية اللي يملكها، هو يملكها سي الطبوبي، ما يحكم مع حد في البلاد. وقف train، وقف طيارة، اسرق. يا تخليونا نسرقوا يا تخليونا نكسروا وما نخدموش، والا فسدوها البلاد. هاوش يحب الاتحاد. هذا هو حال البلاد، وين يحب يوصلكم الاتحاد، هذا وين يحب يوصلكم. يحبكم تترحموا على الاستبداد اللي هما كانوا عايشين الذل، كانوا يخدموا صبابة عند بن علي. النقابات كلهم كانوا صبابة عند بن علي، كانوا يكتبوا في التقارير الأمنية. اليوم ولاو عباد ولاو رجال ويوقفوا اقتصاد البلاد ويبركوا تونس، باش الاتحاد هذايا هو يحكم في البلاد. هذايا هو الإجرام النقابي يتسمى. فرجوا يا شعب. يخلصوا أكثر من البنوك جماعة ال cheminots، ويسرقوا في ال matériel يصلحوا به في الكراف في الكراجات ديالهم. خذاو نوامر تراب، خذاو des lotissements، ياخذوا في des crédits، يسافروا بلاش هما وعروشاتهم الكل، ومش عاجبهم لفا. يركب هو ومرته وصغاره وابوه وامه وعرشه كل بلاش، مش عاجبهم، ايش يهمه هو؟ هاو الاجرام تاع الاتحاد. اقعدوا ساكتين يا شعب تونس، خلي النقابات هذوما يدمروها البلاد، ما يخلوا فيها حتى شيء. قال لك عندهم مبادرة تاع سلاح اجتماعي اقتصادي. هذوما عندهم فانا سكروها. احسن سلاح اجتماعي هو الاتحاد هذا يدقدق. التخريب الممنهج نتاع الاتحاد هذا اسمه يقف. وين النيابة العمومية؟ وين القضاء التونسي يتحرك؟ هذا هو اجرام الطبوبي وعصابته. هذاك كان هو البلاد، والله لا تبارك له. يعني خربها البلاد. عام عباد مطيشه فهمت ولا فاهم؟ واللي ما عندوش حق تاكسي يعمل؟ بس هنا ناس abonnés ما ينجمش يقص تذكره، اللي ما عندوش فلوس اسمه يتلوح تحت الشارع باش يرضى عليه سي الطبوبي. اللي ما عندوش حق تاكسي يقعد ملوح. شعب جبان، شعب جبان، شعب ثورة أخرى. هذا شعب جبان، خليه يعرف اللي يحب. هذا هو إجرام اتحاد الخراب، باش تعرفوا حقيقته تبداو تسمعوا فيه في التلفز وتصدقوا فيه. الاتحاد أكبر مجرم في البلاد، أكبر خاين في البلاد. هذا غالب وقتها البلاد. هذا هو حال البلاد وقت اللي يحكم فيها جماعة عصابة سادسة ابتدائي مجرمة ما عندهم حتى علاقة بالبلاد. هذا هو الاتحاد اللي تحكيوا عليه، هذا هو أكبر قوة في البلاد في التخريب، عمره ما كان مصلحة الاتحاد. أرجعوا لتاريخهم تلقاهم كلهم كانوا صبابة عند بن علي، يكتبوا في التقارير الأمن. الطبوبي بيدو صباب كان يخدم في بطوار ولا هو يسير في البلاد. هذا حال البلاد وحال تونس، يسيرها جزار. اش تحبوا تعملوا؟ شنو تنتظروا من بلاد يحكم فيها جزار يخدم في بطوار مجرم صباب يكتب في التقارير؟ الاتحاد اللي يعمل لك قنصل سادسة ابتدائي يبعثوا قنصل في الجزائر. هذا الاتحاد كيفاش يحب يوريكم يحكم. هذا خراب اللي يعمل فيه الاتحاد، هذا الدمار اللي يوعد فيكم فيه الاتحاد. ويحب قال لك يعمل عنده مبادرة نتاع حوار في الاتحاد. هذه هي مبادرة الحوار نتاع الاتحاد. هذا هو الاتحاد كيفاش يخدم. فرجوا يا شعب تونس. حاسبوا الاتحاد تو تذلوه، تو تشوفوا قداش سراق، تو تشوفوا قداش سرقوا البلاد. حلوا ملف ال cheminots والترينوات هذيا والميكانيك بتاع ال cheminots، تو تسمعوا العجب. هذا هو دمار، هذا هو الاتحاد يحب. شفتوا العام الجديد اللي بشركم به الاتحاد، هذا هو باش يبشر فيكم اتحاد الخراب. ها وقالكم في اخر نهار من العام باش نبداو في 2021 رانا قادرين نوقفوا البلاد. راهو الهدف نتاع الاتحاد يدمر البلاد، راهو الهدف نتاع الاتحاد يخرب البلاد. وينو فوسفات قفصه؟ وين ال Tunisair اللي باركه؟ هاي ال cheminots بركوها، مازالش فما مؤسسة عموميه خلاها الاتحاد رابحه. المؤسسات العمومية كلها خاسرة بسبب الاتحاد وبسبب عصابة الاتحاد وبسبب بلطجيه الاتحاد. هذه التنمية اللي يقعد فيكم بها الاتحاد. ها هو المبادرة بتاع هذه المبادرة بتاع الاتحاد، هذه المبادرة الاصلاح الاجتماعي والاقتصادي. وها باش يقعد فيكم 2021 قال لكم صار عام الخراب الاكبر. هذا باش يقعد فيكم الطبوبي يا سيدي. هذا هو الطبوبي الحاكم الفعلي نتاع البلاد، هو المجرم الاكبر اللي في البلاد. صغيرات ملوحه، عزايز ملوحه، اللي ما عندوش فلوس يتلوح تحت كياس، اللي ما عندوش حق تاكسي ليه وليه ربي. هاتو الطبوبي يخمم فيه كيفاش باش يروح. هذا هو اجرام الاتحاد. ما هو ديما تتسائلوا علاش هالحمله هذه على اتحاد الخراب. هاو الاتحاد الخراب، هاو اجرام الاتحاد. تفضل تكلم يا حاج، تكلم. ماذا بيكم تعملوا grève من تراب الجمهورية الكل، المسؤولين راهم سراق، واعملوا grève. يلزم مدير الامن يتنحى، مدير الامن وكيل النيابة عاملين عصابات متاع.